السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم إن شاء الله سوف نشرح لكم كيفية استرجاع غاز المحرك أو غاز المكيف ووضعه في قارورة غاز فارغة إن شاء الله. سوف نستعمل قارورة غاز فارغة، مياه باردة، وهذا المانومتر أو عدة قياس الغاز، وهذا الكباس أو ضاغط الثلاجة إن شاء الله. نقوم بسحب الهواء من داخل القارورة الفارغة أولا لضمان عدم اختلاط الهواء بالغاز، والآن نفتح البراغي الموجودة في المكيف لتسهيل عملية الوصل وربط المواسير أو ربط نقوم بفتح برغي أو مسار الشحن وتركيب عليه هذا البلف أو هذا الخيط التويو اللي الأصفر، مع العلم أن المحابس مغلقة الآن. هذه هي تركيبة الليات. نقوم بوصل المقبس للكباس، ونقوم باستخراج الهواء من داخل الأنابيب والضاغط. نقوم بمراقبة العداد حتى وصوله إلى رقم 30 تحت الصفر. نقوم بفتح الأزرق ونجد هذه هي الدارة الموصولة. نقوم الآن بسحب الهواء من مدخل المكيف حتى مخرج الكباس. هذا مفسوخ، هذا ليس متصل. انظروا، نلاحظ هنا أن هذه اللي مفتوح هنا، وذلك لخروج الهواء من داخل الليات التي قبله. نلاحظ نزول العداد، وهذه هي الليات، خروج الهواء من هنا وخروجه إلى اللي الأحمر. نلاحظ نزول العداد هنا. ننتظر مدة 10 دقائق إلى 15 دقيقة، وذلك لاكتمال عملية ضخ الهواء من الليات ومن الضاغط نفسه إلى الخارج. بعد عملية الضغط نقوم بوزن هذه القارورة، وفي أثناء عملية الضخ الهواء إلى الخارج نقوم بوزن هذه القارورة، وهي قارورة فارغة بالمناسبة، وهي قارورة من نوع R22. قمنا بفراغها من الهواء ونجد 200 جرام فيها، وهي مفرغة من الهواء تماما. قمنا بتعبئتها بالهواء وإفراغها مرتين، وذلك للتأكد من غاز R234A قد استنزف منها، وقمنا باستخراج الهواء منها مرة أخرى للتأكد من استخراج الغاز منها تماما. نقوم بكتابة الوزن على القارورة، وهذه وزن القارورة، وزنها 200 جرام.
بوتاي باللغة الفرنسية. هذه هي القارورة بعد ضخ الهواء منها إلى الخارج. الآن نقوم بإطفاء المحرك. هذا ماء بارد، يتم سحب الفريون من المكيف إلى هذه القارورة. ونبرد القارورة بالماء البارد، وذلك لتكثيف الغاز ونزله وتنزيله إلى الداخل، وذلك لتسهيل عملية سحب الفريون من المكيف إلى قارورة الغاز. أولا لن نقوم بوصل المقبس، بعدها نفتح قليلا أو معظم المقبس. نقوم بتشغيل المحرك الآن نقوم بوصل المحرك، وصل هذا هو البار، 3 بار. نقوم بوصل المقبس، نقوم بوصل مقبس المحرك، وذلك لتتم عملية سحب الفريون. هذا هو صوت عملية سحب الفريون من المكيف إلى القارورة، وهذا دليل على أن عملية سحب الفريون تقام جيدا، أو قد تم عملية سحب الفريون بصورة جيدة. نلاحظ بعد مدة قليلة سخونة اللي الأحمر، وذلك وهو يعمل عملية الراديتور الخارجي للمكيف، استرجاع الغاز، أي قبل المحرك بارد قليلا، وبعد المحرك وبعد الضغط، عملية ضغط المحرك، أي سخونته. نسمع هنا نلاحظ نزول العداد، صوت الغاز ينسحب من الماكينة. نقوم بتبريد القارورة مرة تلو الأخرى، وذلك لضمان عملية سحب الفريون بصورة كاملة. هذا هو صوت سحب الفريون إلى داخل القارورة. استرجاع الغاز، نطفئ المحرك. نفتح المقبس جيدا، أو لا أعرف كيف يسمى باللغة العربية، لكنه عندنا بالدرجة لافالف. نلاحظ لا يزال هناك غاز. هذه العملية نطفئ المحرك. نرجع القارورة. هذا توضيح لنرى أن الغاز يتم سحبه بصورة جيدة فقط، لأن الغاز لا يزال في المكيف. ونفسح هذا جيدا لأنه لم يكن مفتوح جيدا. كنتم تسمعونه. نلاحظ هنا تسرب الغاز لأنه لا يزال في المكيف غاز، وذلك لتوضيح لقد فتحت هذا اللي لتوضيح عملية فقط. نرجع القارورة الآن ونقوم بعملية استرجاع الغاز، وذلك يتطلب مدة حسب الغاز الموجود في المكيف. نفتح المحبس جيدا. نقوم بتشغيل المحرك الآن. نسمع هنا صوت الغاز وهو ينطفئ القارورة من قبل.
الآن لقد بدأ المحرك العمل، ولاحظ هنا زيادة في الغاز. سوف نفتح هذا المخبز لعملية استرجاع الغاز وتكميله. نقوم ونسمع بتبريد القارورة صوت ليتم الغاز سحب وهو الغاز إليها. يدخل إلى القارورة. نقوم بتبريد الليات وتبريد القارورة بصورة متتابعة لكي نضمن عملية استرجاع الغاز بصورة جيدة وفي وقت قليل. الآن سنعود لكم إن شاء الله عند اكتمال عملية استرجاع الغاز. بعد عملية اكتمال استرجاع غاز من المكيف، غاز 22 من المكيف نقوم بوزن قارورة الغاز لنحصل على الغاز، على كمية الغاز الموجودة في هذه القارورة. ناخذ 5 بمسح R134 143 وكتابة في المقابل R22. نقوم بوزنها. أربعمائة وخمسة وثلاثون، أي 4 كيلو 435 جرام. قد كتبت هنا 400 أي وزن القارورة 200 جرام. وزن القارورة 200 جرام، ووزن الغاز 435 جرام. عندما ننقص 435 جرام نقص منها 200 جرام نجد 235 جرام لوزن الغاز داخل القارورة. وهكذا نكون قد انتهينا من عملية استرجاع غاز المكيف R22 بنجاح تام وبدون تكلفة وبدون شراء آلة استرجاع الغاز. نرجو الاشتراك في هذه القناة ودعمنا ليصلكم من جديد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.